هانتوما شوفوا الاوساخ، هانتوما شوفوا داكشي كيتقشر، شوفوا الاوساخ اللي كتخرج. هانتوما شوفوا الاوساخ، شوف داكشي كيتقشر بلا يعني بلا ما تعذبوا معاه بلا حتى شي حاجة. هانتوما شوفوا الاوساخ، شوفوا الوسخ، شوفوا الاوساخ اعزكم الله. شوف هانتوما كتقشر، كتقلع الجلدة ديالها بلا ما تضربوا تماره بلا والو. هانتوما شوفوا غير بيديكم، يعني ما كتحتاجوا حتى شي حاجة. شوفوا الاوساخ، شوفوا القشور، شوفوا الجلود اللي كيخرج من داكشي. هانتوما شوف، هانتوما غير بيديكم، راه طريقه سهلة وغادي تنفعكم ان شاء الله، بلا ما غادي تبقاو تضربوا تماره لا حتى شي حاجة. هانتوما غير باليدين ديالكم. هانتوما شوفوا الاوساخ، شوفوا الاوساخ، شوفوا الاوساخ اللي كيخرجوا. هانتوما شوفوا شحال، شوف هانتوما شوف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كم دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وبصحه جيدة، وتكونوا كاملين ان شاء الله على خير وبخير. وبغيت نبارك لكم سنة هجرية، الله يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة وبالسلامه وبطولة العمر يا ربي. واهم حاجة الصحة وراحة البال. وكنتمنى تكونوا بخير كاملين وعلى خير. وشكرا على التشجيعات ديالكم، شكرا لكم بزاف، والله يرفع علينا هذا الوباء وهذا البلاء يا ربي يا ربي، وتحد الباس يا ربي، وتشافي الجميع وتعاون الجميع وتوفق الجميع يا ربي، الله يا ربي. وكنتمنى يكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. واليوم جيت معكم بطريقة جديدة، الا وهي الطريقة ديال غسل الكرشه. راه طريقه زوينة وغادي تهنيكم من تماره نهائيا، راه الطريقة سهلة. انا عندي هنايا، نتوما كتشوفوا عندي هنايا الكرشه، عندي الكرشه هنايا غسلتها مزيان ونقيتها، تنقات وتغسلت مزيان وتحيدت منها كاع داك الاوساخ اعزكم الله. نقيتها مزيان وغسلتها مزيان ودرتها في الشبكة، خليتها كتسقطر من داك الماء مزيان. هانتوما باش تسقطرات مزيان، هانتوما كتشوفوا، هانتوما هي مغسوله مزيان، نقيتها كاملة، غسلت منها داكشي كامل اللي كان فيها الوسط. هانتوما شوفوا، كتشوفوا الشكل ديالها كيف داير دابا. هانتوما راه مغسوله ومنقيه مزيان. هانتوما شوفوا، هانتوما. وعندي هنايا خميره الحلويات، السر هو هذا. وعندي هنايا الماء طايب مغلي، يعني مغلي طايب مزيان حتى تلقى ديك السبوله ديالو، يعني ماشي غير دافي. ونبداو هنايا على بركة الله، نبداو بسم الله. ناخذ الاناء اللي غادي نديرو فيه، غادي ناخذ خميره الحلويات. نتوما غندير خميره الحلويات كاملة، حيت انا عندي هنايا الكرشه كبيرة، يعني ماشي صغيرة، على حساب نتوما. خميره الحلويات 8 غرام غادي نديرها كاملة. وغادي نضيف عليها هنايا، عندي هنايا الماء طايب اللي هو طايب مغلي مزيان. هانتوما غنخوي داك الماء مع الخميره، نخليها مزيان، نخوي القدر انا عندي هنايا. وغادي ندير الكرشه، ديك الكرشه غادي نقطعها. هانتوما انا هذيك الكرشه غادي نقطعها هنايا على 3 الطروفه، 3 الطروفه، حيت عندي كبيرة غنقطع على 3 الطروفه كبارين. كان عندكم انايا عندي هنايا الاناء صغير، بغيت كل شوية ندير انا، ولكن غادي نديرها كاملة. هانتوما شوف الخميره والماء طايب، غير الخميره والماء طايب ما تزيدوا عليها والو. غتخويو داكشي في الاناء وغادي ديروا الكرشه، غتدخلوها ترقد، يعني مع ترقد ما غاديش ماشي بزاف، دغيا راه دغيا دقيقة ولا 2 دقائق راه. هانتوما انا غادي نحط هنايا الكرشه. هانتوما غندير هاد الجزء الاول. هانتوما غادي نزيد عليها، غادي نزيد تاني الطرف الثاني. هانتوما. نتوما غادي نقلبها على وجهها، خلاها ترقد مزيان. راه دغيا عرفتو، راه شحال نقول لكم، راه دغيا الطريقة راه خيالية. راه ديك الساعة هانتوما غتشوفوا الطريقة، تشوفوا النتيجة قدامكم. نتوما خليني نضغط على شي شوية بملعقة باش ترقد ليا مزيان، حيت كاين اللي الفوق ما واصلهاش داك الماء والخميره. نتوما راه الطريقة ساهله ساهله، يعني ما غتبقاوش نهائيا تعذبوا مع الغسيل ديال الكرشه نهائيا. كنا شحال هادي نرقدوها في الماء طايب ونبقاو نحكو فيها شوية، يبرد داك الماء طايب، تبرد ديك الكرشه، ما تيبغيش يخرج دوك الاوساخ، داكشي كامل اللي فيها ما كيبغيش. نعاودو ثاني نديرو الماء يغلي ثاني ونعاودو نرقدوها. الطريقة راه غادي تهنيكم نهائيا من تماره، غتشوفوا النتيجة قدامكم هانتوما. ودابا غادي نحيد ديك الكرشه. نتوما راه ما واصلش دقيقة ولا جوج دقائق، ما واصلش دقيقة ولا جوج دقائق، يعني ما تتعذبوش معاها نهائيا. هانتوما هي بعد ما ترقدات ليا، ما خليتها شي دقيقة قدامكم، دقيقة ولا جوج دقائق غير بما وصل هذاك الماء وصافي. هانتوما شوفوا كي ولا شو اللون كي كان في الاول، شو اللون ديالها كي ولا غادي مايل للصفوريه. هانتوما هي بدات كتفسخ، شوفوا لا لاحظتوا هاد الجزء راه بدات تتفسخ غير بوحدها. هاد الطريقة راه ساهله ساهله، ما تعذبكم ما تمحنكم، غير تبعوا الطريقة غادي تهناو ان شاء الله. فيما تبغيو تغسلوا الكرشه غادي تهناو من تماره. هانتوما ودابا غادي نبدا نحيد الطرف الاول. شوف شوف شوفوا الوسخ، هانتوما غير بيديكم، شوف شو الوسخ. هانتوما كتفسخ بوحدها، ما ديروا لا موس ما ديروا حتى شي حاجة، غير بيديكم. هانتوما شوف شوف شوفوا الوسخ اعزكم الله، شوف شوف كتفسخ كاملة. شوف شوف هانتوما انا دابا غادي نحيدها من الاناء وغادي نديرها في القراده، وغادي نخليها باش نحطها تما ونبدا نقي فيها. هانتوما الطريقة راه ساهله. هنايا تخوى ليا الماء، هانتوما شوفوا، هانتوما الموس كنديرها، يعني ماشي كنحك بها، غير كان ماشي كنفسخ بها، غير كندير بها شنو سميتو الكرشه. هانتوما غير كنحيد بها داكشي. شوف هانتوما، هانتوما شوف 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 كتفرك بوحدها، ما تعذبوا معاها ما تمحنوا معاها لا حتى شي حاجة، راه ساهله هاد الطريقة غادي تهنيكم. شوف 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 شوفوا كتفسخ في خطره، ما كيبقى فيها حتى شي حاجة. هانتوما شفتوا، هانتوما نزيد لكم هنايا، ما كتبانش لكم الكاميرا مزيان، كتبانش لكم الصورة مزيان. هانتوما انا شوفوا كتنجر داكشي. هانتوما شوف راه ساهله الطريقة. هانتوما شوفوا الاوساخ، شوفوا الاوساخ اللي كتتحيد اعزكم الله. شوف هانتوما الطريقة ساهله ابتداء من هاد الساعة، ما تبقاوش كاع تمحنوا معاها نهائيا، دي تجيكم غسيل الكرشه بحال لي شي حاجة ساهله. هانتوما شوفوا الاوساخ، شوفوا الاوساخ. هانتوما شوف هانتوما ما تعذبوش معاها نهائيا. هانتوما ندوز عليها جهة بجهة، شوف شوف غندوز على البلايص كاملين كاملين. هانتوما شوف شوف ساهله ساهله. هانتوما شوف انا غير كنجر، يعني ماشي كنحك. شوف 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 هانتوما الوسخ. شوف هانتوما الوسخ كامل كيتكرد كامل، ما كيبقاش. هانتوما شوف، هانتوما بامكانكم ديروا غير صباعكم، غير يديكم. هانتوما انا غير بغيت دغيا نساليها. هانتوما شوف شوف شوف، شوفوا الوسخ، شوفوا الاوساخ. هانتوما شوف شوف، هانتوما شوف بلايص كاملين كدوزو عليا من جهة بجهة. هانتوما شوف، هانتوما شوف، شوف الكرشه كي ولات، شوف هانتوما كاملة، هانتوما شوف كي ولات ساهله ساهله. هانتوما شوفوا الكرشه كي ولات، غادي يتهناو ان شاء الله. شوفوا هما انا غناخذ الجهة الثانية. شوفوا هادي اللي مازال ما تحكتش، وشوفوا هادي اللي تحكات. غنحط دابا الجزء الاول، هذاك النص الاول، الطرف الاول اللي حطيتو، غنبدا في هادي. شوفوا الوسخ، شوفوا الوسوخات. هانتوما شوف، هانتوما شوف، هانتوما شوف، شوفوا الاوساخ، شوفوا داكشي كي تيتفسخ. شوفوا هانتوما غير بيديكم. هانتوما اللي بغى يدير يدو يديرها، اللي بغى يدير موس يديرها. هانتوما شوف، شوفوا الاوساخ، شوفوا الاوساخ، شوف شوف ساهله ساهله الطريقة. هانتوما شوفوا الجلدة كي تتفسخ. هانتوما شوفوا الجلدة، هانتوما شوفوا الجلدة كي تتفسخ. شو الاوساخ اعزكم الله. شوف شو كي دايرة. هانتوما شوفوا الجلدة، شوفوا الجلدة كتجروها. هانتوما شوف شوف شوف، شوفوا الاوساخ، شوف شوف راه هاد الكرشه كتولي كتشعل. شوفوا الاوساخ، شوفوا الاوساخ اعزكم الله. شوف هانتوما شوف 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 شوف، هانتوما شوفوا الاوساخ، شوف غير بيديا. هانتوما شوف شوف هادي راه، شوف هانتوما شوف، شوفوا الاوساخ كتفرك بوحدها. هانتوما ما تعذبوا ما تمحنوا. شوف هانتوما شوف الجلدة. هانتوما شوفوا كي تتفرك. هانتوما داك الصفوريه وداكشي كامل ما كيبقاش، ما تتبقى حتى شي حاجة. هانتوما شوف، شوفوا الاوساخ، شوف هانتوما شوفوا الاوساخ كتفرك بوحدها. هانتوما شوف شوف، نبقى عليها هكا بيدي، نبقى عليها جهة بجهة حتى تحيد من هداكشي كامل، يتحيد منه. هانتوما شوف شوف شوف، شوفوا الاوساخ، شوف شوفوا الجلود، شوف شوف هانتوما شوفوا الجلدة. هانتوما شوفوا الاوساخ، راه داك الرواسب كاملين كيتحيدوا، ما كتبقى حتى شي حاجة. هانتوما شوفوا الجلدة، شوفوا هاد البلاصة الغليظة، شوف هانتوما شوفوا شوف شوفوا الجلدة، شوف هانتوما. هانتوما دابا انا غسلت الكرشه ديالي بعد ما كانت. شوفوا هانتوما انا غسلتها مزيان ودرتها تسقطر. شوفوا كيف ولات، ها ولات خرجت كتشعل. شوف شوف شوفوا كاملة تغسلات، شوفوا كي كانت وكي ولات. هانتوما ولات راه، هانتوما شوف كاملة تغسلات. وعصرت عليها هنايا الحامض باش يتحيد من هذيك الزفاوريه كاملة ما تبقاش وتنقى. هانتوما شوفوا كي ولات، راه ولات كتشعل. شوفوا هانتوما بحال وجهها بحال ظهرها. انا نوريكم الظهر ديالها، شوفوا ظهرها كي ولا. هانتوما شوفوا الظهر ديالها كي كان الصفوريه هنايا، وكان الاوساخ كاملين، كان داكشي اللي فاش غسلتها كيلصق داكشي، كتكون الشحمه اللور وكيلصق فيها داك الاوساخ كاملين. هانتوما كنتمنى هاد الفيديو، هاد الطريقة ديالي تعجبكم، وهاد الفيديو يعجبكم، وتكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة، ويكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم وانا كذلك. وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو باش تعم الفائدة للجميع، وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى منكم التشجيع. وهانتوما الكرشه ديالي، وتبعوا هاد الطريقة وراه غادي تهناو من تماره، وغتبقى تجيكم الغسيل الكرشه ساهله. ودابا وصلت على نهاية الفيديو، كنشكركم بزاف على التشجيع، واي وصفه اي حاجة اللي بغيتو اي حاجة خليوها ليا في التعليق، وشكرا لكم بزاف. وكنتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم هذا الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.